40. هانتوما les tailles. les شي tailles. كبيرة في ال bleu nuit هادي. هادي 40. هادشي اللي سخونه، شوفوا فودا ليا تبارك وكاين الله. الكاشمير فيه ال rose. هادي هي التلوينه ديالو. شي la collection كيفاش دايره. هادي التلوينه. هذا c'est un gilet en skaï، فيه skaï وفيه ال fourrure. هذا normalement هنا في المحل تنبيعوه ب700. شوفوا لي. غزالين. ال bleu، ال gris، راها 3 pièces. هادو راه الاستيك. نتوما. و la qualité في الثوب، راه la marque هي معروفه، qualité في الثوب وشي حاجة زوينه. هادو سخانين. في واحد ال petit carreau بقى واحد. هادو normalement كانوا ب 430 البنات، اليوم من طرف لاله لبنى. اهلا وسهلا متابعين لبنى بيوتي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير ونلقاكم بهذا الفيديو ان شاء الله باحسن الاحوال. نهار جديد وفيديو جديد ومحل جديد. كنتواجدوا اليوم في البرنوصي. هنا البنات كاينه liquidation للمحل كامل. بالنسبة للسلعة اليوم انا غنشارك معاكم سلعه ديال تركيا. غندير لكم اول حاجة ب localisation. كيف ما قلت لكم كنتواجدوا في البرنوصي، هذاك الاتجاه كيف ما كتشوفوا ليك هذيك l'immeuble اللي كتشوفوا en face معاكم هو النيابة ديال البرنوصي. غادي تجيو معاه نيشان، غادي تلقاو واحد مول بونش، غادي تهبطوا معاه نيشان، غادي تلقاو المحل. وحتى الناس اللي هابطين من تحت ديال البرنوصي راه غادي يطلعوا هنا فين كنت صورت لكم المحل ديال les produits ديال السيدة اللي كنت صورت لكم معاها، يعني راه هنا قريب ليها المحل. ونبداو بالصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام، باش ربي ان شاء الله يبارك لنا في صحتنا وفي رزقنا وفي وليداتنا ونكونوا ان شاء الله قدامنا قدام ربح عليك. مرحبا. السلام عليكم اختي. السلام ورحمة الله. الله يكبر بك. كي دايرة اختي؟ لاباس عليك؟ ربي يخليك، بارك الله فيك، مرحبا بك. الله يكبر، الله يكبر بك ويعلي مقامك ان شاء الله. الله يبارك فيك. اليوم داير لنا liquidation في المحل. ان شاء الله. تبارك الله، اللهم بارك، سلعه نقيقيه وسلعه زوينة وسلعه ديال تركيا. تركيا وفرنسا والايطالي. هاكا هاكاك مخلطين. كلشي كاين. كلشي يلبس. كلشي كاين. اللي بغى ديال المغرب يلبس، ديال الايطالي يلبس، ديال تركيا يلبس. الحمد لله الخير موجود تبارك الله. وصل عند بيتكم اليوم عند بنت الخير اللي تبارك الله غتلقاو عندها هذا الخير هذا. وغادي نبداو على بركة الله. نبداو لكم بهاد التريكوات هادو. دابا السلعة ديال البرد، اللي ما بغاش يلبس، ها انتم تبارك الله هاد التريكوات هادو كيف ما كتشوفوا تبارك الله راهم طوالين. وبالنسبة للوينات اللهم بارك، يعني كاع الوينات كاينين. بالنسبة لهادو اليوم شحال غادي يبقاو لينا؟ هادو اليوم في هذا الفيديو 100 درهم. 100 درهم. هما راه 160 درهم باش كندوزو. هاكاك، الله يعطيك الخير. غادي يبقاو لكم اليوم 100 درهم. وتبارك الله الكمية راها موجودة عند بنت الخير، تبارك الله الكمية كاينه. les pantalons. كاين هاد السريولات حتى هما. les pantalons larges. حتى هما غيبقاو لنا 100 درهم. لا، هادو normalement 200 درهم. حيت شفتهم تبارك الله، حيت ماني شديتيهم تبارك الله. هادشي اللي بغيت نشوف، اللهم بارك. شوفوا لي تبارك الله، ها انتم انا غادي نقرب لكم باش تشوفوا. حتى انا راه منين هزيتيه كنقول كيفاش غادي لي 100 درهم، انا عارفه الثمن ديالو. هذا غادي يبقى لكم ب 150 درهم. من la chaîne ديالك bien sûr راه 150 درهم. الله يعطيك الخير. وراه تبارك الله راه فيه الوينات، ها انتم شوفوا الوينات. حتى هما ها les jupes. هاكا كاين حتى الصايات ديالهم. الناس اللي كتبغي الصايه وما كتبغيش السروال، راه هانتوما تبارك الله راه خير مولانا موجود. و les tailles راه من 42 حتى 52. هاكا كاينين كاع les tailles كاينه، كلشي يلبس، الضعيفة تلبس والغليظه تلبس و les moyennes تلبس، كلشي يلبس. كاينين هاد التونيكات. شوفوا لي تبارك الله غزالين هادو. انا غادي نقرب لكم بنات الخير باش تشوفوا لي تبارك الله. Voilà، باش اللي بغات شي حاجة تعمل ليها ال screen. كديري التوصيل ياك اختي؟ التوصيل اييه. كازا 20 درهم وخارج كازا 35. 35. خارج المدار الحضاري راه البنات عارفين 45. هكا. اوروبا bien sûr راه 30 دولار، هذيك راه معروفة جميع المدن الدول. هادو normalement في المحل كنبيعوهم 250، اليوم ب la promo 180 درهم. 180 درهم باش غيبقى لكم هاد التريكوات هادو. فيهم عطا الله les motifs. تبارك الله كاين. شوفوا البنات، راه الا جينا نوريكم غيجيكم واحد la vidéo اللي هو طويل. حنا عطيناكم شوية من بزاف. ها هما الجيليات حتى هما تبارك الله غزالين. انا غنقرب لكم باش تشوفوا. بنات كازا عملوا ال screen، راه كما قلنا لكم كاين توصيل لجميع المدن. اما بنات البرنوصي، بنات سيدي مومن، بنات الحي المحمدي، بنات اناسي، تشارك وقتي راه ما بعيدش عليكم. معروف معروف، هنايا زنقه التواب معروفه. زنقه التواب. ديال التواب، حنا قرب الورده الذهبيه، حدانا مول الريحة Parfum Royal معروف هنا تبارك الله. كاين هذا ensemble 3 pièces. ورده هذا. الذهبية اللي كنا صورنا معاه في الحاج فاتح. إيه. حنا دابا كاين حتى كاين في البرنوصي. يعني معروف هذا الورده الذهبيه. كيبيع التواب. تبارك الله، تويبات عنده زوينين، و déjà حنا كنا عملنا لهم واحد la vidéo. شوفوا تبارك الله. هذا ensemble 3 pièces بالسروال. هكاك، هذا عنده السروال. عنده السروال، راه هو اللي ملبوس هنا في المانكا. نشوف. هنا في نشوفوا. المانكا. ها انت. ها هو هذا. ها هو كي كيجي في اللبسه. كتجي لبسه انيقه بالنسبة للمطاخه، بالنسبة les voilées، الناس اللي ما واللوينات ها هما. فيه راه كاينين الألوان. اللوينات. الكحل. هانتوما. فيه الخضار، فيه الكحل، فيه ال marron. هكاك. بالنسبة لهذا اليوم بنت الخير، شحال غادي يبقى هذا لينا؟ 350 ان شاء الله. 350 لكم. عاوتاني هاد التريكوات هادو كيف ما كتشوفوا معايا، تبارك الله، انا غنحاول نضرب لكم واحد الدورة خفيفة ظريفه، لان تبارك الله راه هاد بنت الخير راه عندها ما شاء الله واحد الخير، اللهم بارك. هانتوما بالنسبة لهاد التريكوات هادو كيف ما la maille. كتشوفوا. تريكوات la maille كلهم ديال فرنسا و l'Italie. هادو normalement كانوا 430، دابا اليوم في هاد la promo ديال لبنى. لبنى، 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 200 درهم. غيبقى لكم 200 درهم. كلهم هادو. هانتوما هادشي كامل غادي يبقى لكم 200 درهم. شوفوا ليا تبارك الله، حتى لحد هاد الكحل هذا، حتى لهادو. حتى لهاد تبارك الله، ها انتوما ها. وهذا غوب، شتي كيفاش شتي داير؟ هادو كبيرين طوالين. كلشي الناس اللي كتبغي شي 200 درهم. حاجة طويله، هادشي كامل تبارك الله غادي يبقى لك غير 200 درهم. ندوزو لكم عاوتاني les manteaux، هاد المونطوات اللي غادي نوريكم تبارك الله، هادو ديال الكاشمير كيف ما كتشوفوا معايا. كاين هذا هاد الخانش الكاشمير، كاشمير خفيف، شي حاجة qualité اللي ما كتحبب ما والو، local، ولكن شي حاجة اللي ما تتحببش وما تتحشمش. les tailles médium، large، X large، double X large. يعني كاع les tailles كاينين فيها. كلهم كاينين، و les couleurs ما شاء الله. تاع ال gris فيه ثلاثة الالوان، ثلاثة ال gris. ثلاثه. le vert جوج، الباج فيه، le beige فيه تا هو جوج، فيه واحد ال petit carreau بقى واحد. هادو normalement كانوا ب 430 البنات، اليوم من طرف لاله لبنى الله يعطيك الخير. 300 درهم. الله اللي يعطيك بغات شي الخير. حاجة تسكريني ونتواصلوا معها على الواتساب ديالنا. ما كرهناكمش تجيو باش تشوفوا يعني هكا السلعة قدام عويناتكم تبارك الله كيفاش دايره. هاد الجلابه حتى هي ما بقاش فيها شي حاجة كثيره، ولكن المهم اليوم راه برومو 150 درهم، من 250 ل 150 درهم. سخونه. تنقول لكم هادي على الفودة. الجلابه سخونه، شوفوا فودا ليا تبارك وكاين الله. كاشمير، كاين الوانات وكاين موديلات، 150 درهم. ها انتم الجلابه غتبقى لكم اليوم 150. غير ب 150 درهم. بسم الله. كاينه هاد la robe ديال la maille ديال الصوف طويله، ها هي ما شاء الله، هادي راه ديال البلاد ولكن شي حاجة qualité. كاينه هادي وهادي، normalement راه 200 درهم باش كندوزوها، اليوم 150 درهم. هكاك، شوفوا 150 تبارك الله راه درهم. هازه، غتبقى لكم ب 150 درهم، وفيها كاع الوينات. زوينة. وفيها les motifs هكا بزاف، يعني كل standard موديل. la taille. هكاك. حتى هي liquidation، la doudoune هادي راه تركيا بيلينا، معروفة la marque بيلينا، راه معروفة هادي ديال تركيا، normalement 750، اليوم دايرين لها 300 درهم. هكاك، الله يعطيك الخير، شوفوا لي 300 البنات. درهم. 300 درهم باش غادي باقا تبقى لكم. 44، هانتوما les tailles. les tailles. دايرة في ال bleu nuit هادي، هادي 40، هادشي اللي بقى فيها. ال taille الكبيرة واقيلا 42. 42. هاكا. les petites tailles، بقاوش tailles كبار، بقاو tailles صغار. كاين عاوتاني هادو حتى هما تبارك الله، اللهم بارك. هادو des fourrures، عشاق ال fourrure، هذا normalement 650، بقاو هادو اليوم برومو 300 درهم. 300 درهم بقاو هاد الزوج هادو، شكون اللي غادي يكونوا من نصيب من نصيبهم غير ب 300 درهم تبارك الله. بقى هاد اللوين ديال ال gris وبقى اللوين هاد الصابلي كيف ما كتشوفوا معايا، وبالنسبة للثمن راه قالت لكم غير 300 درهم. كاين عاود هادو الموديلات تبارك الله زوينين حتى هما، شوفوا ليا نوريكم هاد les tailles ديالهم. الجاكيت فيها bouclette، فيها ال bouclette وفيها ال daim، شي ال motif كيفاش دايرة زوينة هادي، وسخونه سخونة وخفيفة في نفس الوقت، دايرة فيها جوج الالوان، فيها الزرق والكحل. الكحل. هادي normalement كانت ب 550، اليوم في هاد la vidéo 350 درهم البنات. 350، وها انتم البنات شوفوا باش تعرفوها. حنا حاولنا كلشي نديرو فيه 50%. هاكا. 350. كلشي داير لكم هنا فيه 50%. نعاود هاد la veste هادو كيف ما كتشوفوا معايا، بالنسبة لهادو راهم كاشمير. كاين هاد اللوينات هادو، بالنسبة للوينات كاين هاد الحمامر وكاين حتى في ال gris. فيها هانتوما ال gris. فيها ال gris، هانتوما في ال gris. ال gris باقي ال noir، ال gris chiné ديالها وفيها ال noir. هادشي اللي بقى فيهم. هادي حتى هي راه en promo. هادي حتى هي normalement 450، اليوم 200 درهم، 200. 200 درهم باش غتبقى لكم هنا اليوم. درتي كلشي ناقص 50%. ناقص 50%. الله يعطيك الخير. الله. وعاوتاني هاد collection حتى هي راه مازال جديده، تبارك الله، ليا تبارك الله كيفاش دايرة. هادي راه فيمينا ديال تركيا، راه معروفة فيمينا، la marque فيمينا. هادي راه كانت ب 700 درهم، دابا راه en promo 300 درهم. هادي 300. كاينه هادي حتى هي غراندي، la marque غراندي، حتى هي راه تركيا معروفه، غراندي تركيا، حتى هي 300 درهم. كاين هاد ال manteau normalement 450 باش كندوزوه، اليوم 250 درهم. انا كيما قلت لكم كلشي اليوم البرومو. المهم اللي جات من طرف هاد la chaîne ان شاء الله راه تجيب غير le prix اللي قلنا في la chaîne ومرحبا بها، كاين حتى مشكل. نوريكم هاد الموديلات حتى هما. هادي une veste، هاد الثوب هو اللي خارج هاد العام، هو ال tendance. شوف كيفاش دايره. هذا سخون وخفيف وشي حاجة qualité. هذا سلعه فرنسا كلها، فيها هاد القصيرة وفيها الطويله. هادي راه فيها small، medium، L، XL. normalement 650، اليوم دايرين لها 450 في المحل، 450 درهم. راه هادي ما شاء الله هي ال tendance هاد العام. هذا تا هو 450، fourrure gilet. ها اللي بقى فيه ال rose، هذه هي التلوينه ديالو. شي la collection كيفاش دايره، هذه التلوينه. هذا c'est un gilet en skaï، فيه skaï وفيه ال fourrure. هذا normalement هنا في المحل تنبيعوه ب 750، اللي جا من هاد la vidéo ان شاء الله باذن الله 600 درهم، 600 درهم. كاين حتى فيه ال noir، هذا gris noir، وفيه le noir وفيه le beige. هذه collection يلاه دخلت جديده. هذا تيعيطوا لي cape caniche، هو معروف تبارك الله. شوف كيفاش داير، شي حاجة واعرة. هذا 450. هاد التلوينه، كاين هاد ال beige، les couleurs ديالو. هذه كلها سلعه فرنسا يلاه دخلات. هذا كان داير tendance عندنا هنا في المحل، ما شاء الله سالا، كانوا فيه الالوان، بقات pièce وحده اللي فيه 350 درهم، بعناه ب 400، 450. هادشي اللي بقى فيه. هذه جاكيت اللي demi-saison، كتلبس imperméable وخفيفة بحال ما لابساش. بالنسبة للناس اللي كيبغوا ال sport، 350 درهم. وكاين des ensembles la maille، هادو راه فرنسا، كيفاش دايرين، شي حاجة ما classe، وكيجيو مع بنيتات شوية les jeunes filles. ومهم كل واحد كيفاش كيلبسوا، مع gilet، مع cape، مع trench، مع شمال لبستي. هادو 350، normalement المحل كندوزوهم ب 450. عاود حتى السريولات، ياك اختي؟ هادو des pantalons بالنسبة للبنات، العيالات اللي تيبغيو les pantalons مجموعين. هادو راه الاستيك. نتوما. و la qualité في الثوب، راه la marque هي معروفه، qualité في الثوب وشي حاجة زوينة هادو، سخانين وفيهم شي سبعة الالوان من 42 حتى ل 52. كاين بيج، كاين ال marron، كلشي. كاين bleu nuit. يعني كاع اللوينات ديالها. الالوان كاع كلها. اللي تتحتاج المراة كاينين. كاين ال aubergine، كاين بزاف الالوان. غنوريكم كاع ال gris، التلوينه هاد ديالها. التلوينه ديالهم شتي. كاين ها هما هادو. ها انتم تبارك الله كاين. aubergine، noir، ال marron، ال bleu، ال vert kaki. كاين بزاف الالوان. كاين هاد الموديل ديال les pantalons، كاين موديلات اخرين. كاين عاود هاد الموديلات. كاين هادو. هذا موديل اخر، هذا ديال فرنسا، هذا هو اللي سميتو شيري بيري، شي ديال فرنسا معروف. هذا راه مبطن من الداخل، سخون. هاد les pantalons كلهم دايرين 250، من 330 ل 250. هذا راه كيتلبس من 42 حتى ل 52. هاد التلوينه ديالو، ها هي التلوينه كيفاش ديالو دايرة كيف ما التلوينه. كتشوف. التلوينه. وهذاك السروال اللي قلنا في الاول شحال كيعمل؟ 250. حتى هو كلشي بحالو بحال هذا. 250 درهم. بحالو بحال هذا. كاين هذا عاود بالفتيحه، هذا classe بالنسبة les femmes كيلبسوا ال classe. هذا 300 درهم، هذا 300 درهم. 300 درهم. هذا ديال تركيا حتى هو 350 درهم. هذا la marque نيفرا راه معروفه. هذا فيه ال gris، فيه ال bleu nuit، فيها هو ها التلوينه هما كاع ديالو. التلوينه كاينه فيه حتى هو. كاين مازال عندنا في stock. شتي هاد التلوينه باقي في stock، حاطين دابا هي les petites tailles. ال survêt، بقاو ديما في ال solde. هادي كاميليا، la marque كاميليا راه كانت ب 650. الناس هذه راه ب 200 درهم اليوم. هكاك. 200 درهم، ولكن راه ما بقاوش les tailles بزاف، بقات 38 و 40 هي اللي بقات فيها. شوفوا لي. غزالين، ال bleu، ال gris، راها 3 pièces. فيها السريول ديالها، فيها الجيلي، فيها الخيطو ديالها. يعني الثمن دارت لكم 50%. الثمن ديال هرس دك liquidation totale، ما كاينش liquidé. انا باش غنسدو معكم هذا الفيديو هذا، غنوريكم راه كاين حتى les survêts، يعني اللي بغات من غير هذا الموديل هذا، يعني تبارك الله كاينين الموديلات، كاين le choix. اللي بغات تجي المحل كيف ما كتشوفوا راه كاين تبارك الله خير مولانا. الله الخير. هذه 3 pièces، هذه 2 pièces. يعني كاين تبارك الله الخير.